دائما كاين تنازلات في هاد الدنيا باش نوصلوا للحاجة اللي انا باغيينها. اليوم راني قدام قرار مصيري، هو اني نسمح في خدمتي ونقعد في الدار معززه مكرمة، ما يخصني حتى حاجة كيما قال لي هو وكيما شرط عليا. اليوم جيت يعني ندي النصيحة تاعكم في قرارات مصيرية لازم نتاخذها قبل ما نندم. قبل هاد الشيء نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. ان شاء الله تكونوا تشوفوا هذا الفيديو وانتم في نعمه. توحشتكم بزاف بزاف، ان شاء الله تكونوا بخير نتوما والناس العزاز عليكم. نفكركم قبل ما نكملوا الفيديو، ما تنسيش ديري هذيك ال j'aime اختي وامي وبنتي اللي كي تتفرجي فيا. مرحبا بكل اخت عزيزه وغاليه انضمت للعائلة تاعنا. بارطاجوا الفيديو. اليوم bien sûr كاينه رابحه، اليوم بغيت نربح زوج، ما نربحش غير واحدة، ان شاء الله نربح زوج. تما انت اللي كي تسمعي فيا قادرة تكوني نتيا الرابحة تاع الفيديو تاع اليوم. وكاين سؤال تاني خاصك تجاوبي عليه باش تربحي كذلك في الفيديو الجاي ان شاء الله. في كل فيديو كاين رابحه، واكيد راه عندكم الحظ الكبير باش تربحوا. ان شاء الله يقدرني ربي ونفرحكم خطره وزوج وثلاثة وما لم نهاية ان شاء الله. يلا بسم الله نبداو الفيديو. كما راكم تشوفوا الحاجة الاولى بديت هنايا بالماعين، ما كانش عندي بزاف ماعين، كانوا صابحين لي يعني من الليل صراحة. كاين بزاف غادي يقولوا لي وو هاجر كيفاش ترقدي وتخلي الماعين في l'évier تاعك. يا خواتاتي انا نبارطاجي معكم الواقع تاعي، يعني ما نلعبها لكمش غريندايزر هنايا ونقول لكم بلي انا نرقد نخلي كلشي نقي كلشي يشعل. راه على بالكم نظن انا كل ام يعني عندها ولادها هكا صغار يعني مستحيل تقدر تخلي الدار تشعل كل يوم، الله غالب، parce que ولادنا ما يخلوش الدار تشعل. يعني حنا نديروا اللي علينا بصح يعني كل وحده فينا عندها طاقة يعني تكمل. المهم صلوا بزاف على النبي. الحاجة اللي بزاف نفتخروا بها في العائلة تاعنا، كل وحده تدخل جديدة تصلي على النبي في التعليقات. كما راكم تشوفوا انا toujours هذه هي الطريقة تاعي باش نغسل الماعين، هذه هي الطريقة المثلى تاعي. لازم الماعين تاعي نشللهم قبل ما نغسلهم، و bien sûr البلاصة اللي نشف فيها الماعين toujours لازم لها تنغسل صباح وعشية. كل ما نبغي نغسل الماعين لازم تغسل هذيك البلاصة. و même انا كنت دايرة serviette هنايا نديها directement نغسلها وننشرها، ومين نكون دايرة السلة تاع الماعين نغسلها تاني ونعاود نردها تاني. وهنا l'évier لازم ينغسل قبل ما نغسل الماعين، لازم شوية جافيل شوية ايزيس. و bien sûr راني دايرة هاد la brosse دايرتها spécialement ل l'évier. كيما على بالكم l'évier toujours لازم يعني نحكوه ماشي بالحبل اللي نغسلو به الماعين. على بالي راكم تقولوا بلي هاد الصوالح يعني هاد المعلومات تافهة وكاع نعرفوهم، بصح نتوما خواتاتي ماشي هاد الهضرة ماشي ليكم نتوما ولا امهاتي راكم تفرجوا فيا، هاد الهضرة لبناتنا ان شاء الله اللي مازال ما تزوجوش. كاين صغارات، وحده كتبت لي في التعليق قالت لي هاجر انا في عمري 10 سنين راني نتفرج فيك. تخيلوا 10 سنين غريانه صغيرة. bien sûr اكيد يعني تكون كتبت لي وهي حدا الام تاعها اكيد، parce que الحمد لله يتفرجوني غير يعني الفئة الواعية المثقفه اللي عارفه اش راهي دير. الحمد لله ربي يعني كرم ونعمه من ربي، نتوما العوض تاعي في هاد الدنيا، ربي يخليكم ليا ان شاء الله ويدومكم نعمه في حياتي. c'est pour ça قلت لكم نبارطاجي معكم هاد الصوالح اللي بالك يبانو لكم نتوما تافهين بصح بناتنا يستحقوا هاد الصوالح. المهم انا نحك l'évier تاعي très très bien كيما شفتوا، ومن بعد نبدا نغسل في الماعين تاعي ينغسلوا في النقاوه. شوفوا نحس واحد الاحساس طاقة ايجابية كيما كي شغله كي تغسلي في النقاوه. و bien sûr راني نغسل في الماعين والاستغفار في فمي والصلاة على النبي في فمي. صدقوني والله العظيم غير هاد شتو هاد ال moment اللي يكونوا نغسلوا فيه الماعين ونصلوا على النبي ونستغفروا كاع يولي احسن، يعني احسن moment يفوت عليك في نهارك. علاه؟ كي شغل ربي يوضع لك واحد البركة في الروح تاعك، يعني même الروح تاعك النفسية تاعك كي شغل تتحسن وحدها. même تكوني هكا زعفانه ما على باليش انا شي يكون عندك في داك النهار، صدقيني والله العظيم غير هذا هو العلاج النفسي تاعك. ما غير راكي ديري في حاجة بالك ما تبغيهاش، غسيل الماعين ولا حاجة واحدة اخرى تاع ménage تاع الدار، بصح une fois يعني يكون الذكر في فمك. والدعاء في فمك. صدقيني والله العظيم غير قادرة تغسلي الماعين وتدعي ربي بنيه خالصة هكا وانتي واقفة وتغسلي في الماعين، والله العظيم غير الدعاء تاعك يكون مستجاب في moment كيما هذا. علاه؟ parce que déjà راكي تبذلي في مجهود اللي راكي يعني ربي يجازيك عليه. يعني هاد ال ménage كل حاجة نديروها في الدار لولادنا ولا لعائلاتنا لوالدينا ولا، صدقيني يعني قادرة هذه تكون سبب في دخولك الجنة انتي والنية الخالصة تاعك لوجه الله، فهمتيني؟ المهم ان شاء الله ربي يجبر خاطركم جبرا يتعجب منه اهل السماوات واهل الارض. اللهم اجبرني جبرا يتعجب منه اهل السماوات واهل الارض، انا وكل وحده راهي تسمع فيا، قولوا امين امين يا ربي. هنا bien sûr بعد ما كملت الماعين شللتهم. شوفوا toujours كي شغل نقي بالبلاصه، ما نقلعش كاع صوالح من ال plan de travail نبدا نقي، لا انا هذا هي الطريقة تاعي في التنظيف. المهم من كملت هنايا جيت هنايا اتاكيت ال plaque chauffante، غسلتها très très bien، وناتاكي تاني bien sûr صاير داير الحيطان اللي حداها la plaque la hotte اللي فوقها تاني، يعني نمسحها هكا مسيح هكا باش ما نخليش شغل الدوسوم تتراكم. toujours يديا يعني في صوالحي toujours نمسح كيما هكا وكاع هكا باش toujours الدعوة تقعد نقية، ما تتعبيش من بعد تضطري باش تتعبي وديري un grand ménage باش تنقي دارك. هنايا بعد ما كملت la plaque chauffante bien sûr مسحت كاع هادوك يعني الصوالح اللي كانوا حداها، المغارف، البلارات هادوك تاع السكر والقهوة، هذيك la plaque اللي كنت حاطتها اللي كنت حاطه فوقهم هادوك الصوالح. وبديت نقي في هاد la partie اللي كانت باقيت لي، و bien sûr toujours ندي معاها هذاك الحيط و même من الفوق، même من الفوق يعني الجهة تاع l'élément، راكم شايفين الجهة تاع l'élément من تحت toujours نمسحها كيما راكم تشوفوا، مانيش مبينة غاية في الكاميرا مانيش جايبتها، toujours نمسح la hotte كيما شفتوا، كلشي toujours يديا عليه، يعني le possible تاعي ندير le possible تاعي toujours. المهم اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. شوفوا اليوم راني جاية ندي نصيحة تاعكم في حاجة بزاف بزاف مصيرية في حياتي، وبغيت زعما ندي النصيحة تاعكم parce que عندي بزاف امهاتي لم يتفرجوا فيا. شوفوا هاد اللعبة شريتها لولدي جاية معمره بالحلوى، بزاف عجبتني. شو كنقول لكم، بالك انا يعني كنت تشوفوا العقل تاعي بالك تلقوه صغير على العقل تاع ولدي الصغير. والله العظيم غير نلعب les jouets معاه comme si وحده قده زعما، ما على باليش الا كاينه وحده معايا، الا كاينه اخت معايا كيما هكا عندها العقلية تاعي، تلقوني نلعب مع ولادي ب les jouets يعني comme si اناني في l'âge تاعهم، نفرح بهاد الصوالح. المهم قلت لكم جيت ندي النصيحة تاعكم parce que عندي بزاف يعني امهاتي كبارات لما يتفرجوا فيا. عندي يعني وحده والله العظيم غير في عمرها 85 عام، الله يبارك ما شاء الله، دائما تعلق لي يعني تعلق لي بنتها تقول لي انا هاشا قالت لي ماما كتبي لي. ربي ان شاء الله يطول في عمرها ويطول في عميراتكم كاع امهاتي لكم تفرجوا فيا. بغيت ندي النصيحة تاعكم في قرار مصيري، على بالي باللي عندكم خبره في هاد الدنيا وتقدروا تنصحوني. المهم هنا bien sûr درت البخور، شوفوا راني نعشق في البخور، وريتكم هاد البخور سموه الصياد. هذا تلقوه bien sûr عند العطارين اللي يبيعوا، العطارين اللي يبيعوا les épices. شريت منهم هاد البخور، انا شريته من مدينة جديدة عطار، شريت منه les épices، شريت هاد البخور بزاف بزاف بنين. هاد البخور تعرفوا ريحه العود مع ريحه les fleurs، وواحد الريحة تبقى لك، هاد تبقى لك الدور تاع الدار تاعك يعني تريح واحد الريحة شنقول لك بزاف بزاف شابه، وتقعد يعني ريحه البخور هذا تقعد vraiment تقعد هكا لاصقه في الدار. المهم هنا بخرت الدار وانا ولدي يموت تاني على البخور كيفي. شوفوا يقابل المبخره ويبدا يغني، يحسب شغل anniversaire، يبدا يغني في joyeux anniversaire هكا، bien sûr ما يهدرش غاية بصح يبدا يغني فيها كيما هكا. المهم ربي ان شاء الله يرزق كل متمنيه ان شاء الله بالذريه الصالحة. دعوا لاخواتاتكم لما يكتبوا في التعليقات، صدقيني قد ما تدعي للناس، قد ما تبغي الخير للناس، قد ما قلبك هكا يكون صافي كيما قلب خواتاتي هكا لما يتفرجوا فيا، قد ما ربي يكرمك. يعني بكثر من هذاك الشيء اللي كنت متمنيته في هاد الدنيا. ربي ان شاء الله يعطيكم ويمنيكم، ما يخلي حتى حاجة في قلوبكم. قولوا امين امين يا ربي. انا bien sûr بغيت نوريكم مشتريات تاع اليوم. شريت bien sûr البطاطا، toujours نشري quantité parce que البطاطا كيما على بالكم نخدموا بها بزاف، surtout القليان نقلوا البطاطا بزاف، نظن انا في كل عائلة. المهم شريت شغل صندوق وفرغاه لي في deux sachets كيما هكا. شريتها 4500، 4500 من الطريق. و bien sûr شريت زوج قلة تاع ما. انا toujours نشري هاد الماء، نشريه بالقله كيما هكا تاع 5 يوترو ولا تاع 6 يوترو، يعني للشراب. قولوا لي نتوما كيفاش راكم ديروا في الماء تاع الشراب وتاع الطياب تاني. est-ce que يعني تشرو كيما هكا الماء بالقله ولا تشرو الماء الحلو اللي ينتباع؟ شوفوا ما نكذبش عليكم خواتاتي، انا سييت نشري هذاك الماء الحلو باش نشرب منه، هادي صافي بالك 2 ans ولا ما قدرتش، ما كذبش عليكم خواتاتي، جاتني فيه واحد البنه ما قدرتش نشربها، شغل ça y est c'est bon. شتو كي من توالفوا تشربوا الماء المشري هذا سعيدة ولا ما تقدروش تشربوا هذاك الماء الحلو. المهم bien sûr مليح هذاك الماء الحلو للطياب، وليت نشريه باش نطيب به وكاع يجي طياب بنين وكاع خير من طيبي بالماء تاع السباله. و surtout يعني كيما هنا في وهران الماء تاع السباله vraiment يعني شحال من خطره يجيك شغل صفر، فهمتوني، يجي معمر بهذاك معمر بالزدا. تما لازم يكون عندك فيلتر باش vraiment تقدري طيبي بهذا الماء تاع السباله. انا ما عنديش هذاك الفيلتر، تما toujours نشري الماء الحلو هذاك باش نطيب به، والماء اللي نشرب منه نشري هكا قلة. و bien sûr ولادي نشري لهم fardeau تاع سعيده. المهم اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. انا bien sûr بغيت ندير لهم العشاء. شوفوا الوصفة تاع اليوم بزاف سهلة وبزاف بنينه، surtout شوفوا بنينه بنه خرافية. اليوم غادي ندير سباغيتي بال sauce blanche. شوفوا bien sûr اني محمية الماء في القدرة من الغادي مخليته يحمى le temps اللي يحمى الماء تاعي. هنا جبت حبه ونص، تقدروا تقولوا حبه ونص تاع بصل moyen، قطعتها برك بيدي. تقدروا ديروها بال hachoir ولكن يعني تقطعوها بيديكم ça suffit. قطعتها بيدي هكا يعني des petits dés صغار بزاف، مع 3 فصوص تاع توم كبار خليتهم يتقلاو غاية. جبت الملح تاعي هنايا، هذا كنت شريته عندي واحد 2 semaines ولا وريته لكم وما كنت مازال ما خدمتش به. المهم جبته قلت على راني داساته ما فهمتش. المهم جبته شوفوا شغل ماشي مالح كيما الملح تاع ال sachet. الملح تاع ال sachet par exemple الا درتي مغرف صغيرة من هذا لازم لك ديري زوج مغارف. انا ما كانش على بالي بهاد العفسة. قولوا لي est-ce que نتوما تاني remarquيتوه ولا لا الناس اللي تخدم بهذا الملح. المهم درت bien sûr مغرف تاع حرور وخليت البصل مع الثوم تاعي يتقلى غاية، نخليه يدبال غاية قبل ما نزيد له ال poulet haché. هنا بعد ما غلالي الماء تاعي جبت السباغيتي ودرت quantité على حسب ما ناكلو. كنت باين نقطعه في النص ضربه الاولى ومن بعدها قلت لا خليته كيما راه. انا شوفوا السباغيتي نطيبه برك مع شوية ملح، ما ندير فيه ni زيت ni والو، و de préférence ما ديروش الزيت. علاه؟ parce que ماذا بينا حنا من نديرو في هاد la sauce blanche شغل يشرب هاد la sauce blanche باش يجينا بنين، باش يجيك بنين هاد البنه يعني تاع العسل، شغل العسل مقطر. شنقول لك وصفه بزاف بزاف بنينه. انا نخليه يطيب كيما هكا في هاد الماء، يعني عندك سباغيتي يطيب 7 دقائق حتى ل9 دقائق maximum. هاد le temps حنا نكونوا déjà كملنا مع la sauce blanche تاعنا. جبت هنا poulet haché، درت يعني هاد ال quantité كنت شاريه déjà 70,000، قسمتها على زوج، تسمى هاد ال quantité حوالي 31,000 راني دايرتها هنايا. و bien sûr انتي تقدري ديري يعني quantité صغيرة على هادي. انا برك على جال ولادي كي شغل ما ياكلوليش بزاف اللحم والدجاج كيما هكا، تسمى toujours ندخل هاد الصوالح ندخلهم يعني في وصفات كيما هكا باش يعني نوكلهم لهم بالحشوه، فهمتوني؟ المهم انا درت واحد sachet تاع جامبو، انا كنت ما كثرتش الملح من قبل، ودرت مغرفه صغيرة تاع توابل الدجاج. هذا ما كان. اللهم صل وسلم عليك حبيبي يا رسول الله. هادو هما les épices اللي نديروهم على sauce blanche تاعنا. نخلي هاد ال poulet يتقلى غاية مع هاد البصل والثوم وهاد les épices، نخليهم vraiment يتقلاو très très bien. ça y est، كملنا مع la sauce blanche، تما ما باقي والو، غادي نديرو غير la crème fraîche ومن بعد غير يطيب السباغيتي تاعنا en même temps مع هاد la sauce blanche نكونو كملنا الوصفة تاعنا. تما même pas 9 دقائق، 10 minutes maximum تكوني طيبتي يعني العشاء تاعك وكملتي معاه. هنا bien sûr بعد ما يعني تقلاو لي غاية هاد ال poulet مع البصل والثوم، جبت هنا la crème fraîche، هادي boîte كيما هكا نديرها complet. bien sûr انتي على حساب la quantité اللي كي دايرتها، انا درتها complet وشلتها بهذا الماء تاع السباغيتي باش نخرج كاع هذيك اللي راهي لاصقه يعني في la boîte. نخلط كيما هكا كل شيء ومن بعد نزيد شوية من الماء تاع سباغيتي هذا. علاش؟ باش la sauce تاعي ما تجيش ثقيلة بزاف، parce que كيما على بالكم هاد la sauce blanche وحدها يعني غادي la sauce تجينا vraiment بزاف ثقيله. ندير معاها شويه، نزيد لها شويه، نخففها بشوية ما تاع سباغيتي كيما هكا. هذا ما كان. نخليها تبقبق يعني واحد دقيقه، 2 دقائق maximum. نروح انا نصفي سباغيتي تاعي ومن بعد نقيسه في وسط هاد la sauce blanche. سهلة ماهله. قولوا لي est-ce que كاينه وصفه سهلة على هذه؟ جربوها وردوا لي خبر. جربوها خواتاتي وامهاتي يعني، وقولوا لي في الفيديو الجاي ان شاء الله est-ce que جاتكم بنينه ولا لا. bien sûr تجي بزاف بزاف بنينه، و jamais partager معكم حاجة ما نقول لكمش يعني est-ce que vraiment جاتني بنينه ولا لا. يعني la vérité نقولها لكم كيما تعرفوني. المهم هنا زدت شويه، بشرت شوية يعني فروماج هذا راني نديرو في البيتزا. bien sûr هذا اختياري، تقدري ديري n'importe fromage عندك وتقدري ما ديريش اصلا فروماج. المهم هذا ما كان، نخلطها وبالصحه وبالراحه، وان شاء الله شهيتكم في الجنه. الحاجة اللي بغيتكم يعني، المهم السؤال تاع اليوم، قولوا لي اسم البخور اللي استعملته اليوم. bien sûr غير المتتبعات الوفيات اللي vraiment يكملوا الفيديو اللي غادي يجاوبوا على السؤال تاع اليوم. bien sûr الهدية يعني بزاف بزاف غادي تكون شابه. الحمد لله كاع اللي وصلوهم الهدايا بزاف بزاف عجبوهم. ان شاء الله يقدرني ربي ويفرحكم كاع. والحاجة اللي بغيتكم تنصحوني بها في هذا الفيديو، est-ce que كاينه وحده معايا هنايا يعني ضحات وحبست الخدمة تاعها وما ندمتش؟ قولوا لي يعني اللي فاتت بهاد التجربه. انا bien sûr ما نكذبش عليكم خواتاتي، vraiment راني تعبانه. déjà كنت باغي ندي يعني repos، يعني repos يكون شوية طويل، parce que vraiment راني تعبانة تعبانة بزاف من خدمتي. كيما على بالكم الخدمة تاعي يعني vraiment صعيبة صعيبة بزاف pour une femme، يعني les chantiers بزاف بزاف صعاب يعني للمراة، يعني ماشي خدمة عاديه. الخدمة تاعي vraiment بزاف بزاف صعيبه. بصح يعني déjà كنت مديسيديا باش ندي repos، بصح اني نحبس خدمتي يعني complètement. نصحوني est-ce que نديرها ولا ما نديرهاش؟ شوفوا لي خواتاتي، وصلني هذا ال cadeau، بغيت نشاركه معكم. شوفوا، كنت باغية ندوش، من بعد قلت avant ما نستعمل هاد les produits اللي راهم هنايا نوريهم لكم. شوفوا هاد ال cadeau راه فيه deux produits، شنقول لكم، روعه الروعه. يعني راني في شحال راني باغي نسيهم، بصح كيما تعرفوني، شوفوا انا من الناس اللي كشغل نعجز على وجهي، les soins وكاع و les sérums هادو تاع الوجه وكاع نعجز عليهم، كشغل pour moi ماشي من الاولويات، فهمتوني؟ c'est pour ça ما نشريش بزاف les produits تاع ال visage. par contre دائما يجوني cadeau، الحمد لله، ربي ان شاء الله يكثر عليا الحباب وعليكم ان شاء الله، قولوا امين، امين يا ربي. المهم بغيت نوريهم لكم هاد les deux produits. شوفوا، كون نقول لكم خاص يكونوا عند كل وحده فينا برك المعجزة اللي كيفي اللي ما عندهاش هاد les deux produits، نظن انا كاع الناس عندهم. بسم الله، enfin دكتور غاشل معروف وغني عن التعريف. هذا سيروم 24 carats تاع الذهب، سيروم الذهب راه معروف. شوفوا غني بال acide hyaluronique، كما على بالكم يعني مهم بزاف البشرة l'acide hyaluronique. المهم هذا الدنيا كاع جرباته وراه très efficace، bien sûr من يكون الاصلي. شوفوا يرطب البشره، يفتح لون البشره، يقلع هذوك التصبغات. الا كنتي صغيرة وديريه ياخر لك التجاعيد، والا كنتي même كبيرة كي شغل يقلل لك هذوك التجاعيد شوية كي فاهمه. المهم بزاف بزاف شباب هذا ال sérum. enfin. Enfin اخر وحده في العالم غادي تجرب هاد السيروم الذهب. على بالي بلي انا تاليه. قولوا لي est-ce que نتوما، شوفوا، اللي عندها هاد السيروم راهي في شحال مجرباته تكتب لنا، واللي jamais جربته كيفي تكتب لنا تاني. المهم هذا deuxième produit اللي وصلني تاع الدكتور راشيل تاني، vitamine C. Vitamine C، normalement كل وحده فينا يكون عندها vitamine C. خيتكم منا ما عندهاش، والله ما عندي. المهم شوفوا، هذا تاني تاع الدكتور راشيل، غني عن التعريف. Vitamine C خاص نديروه كل يوم، كل يوم لازم يندير vitamine C باش نوحدوا لون البشره. شغل même في الشمس، راه على بالكم الشمس تاعنا واعره، même في المشتى كي شغل ما تتعرضيش لهذوك التصبغات، تفتحي لون البشره. المهم بزاف بزاف efficace ثاني هاد ال vitamine C. شوفوا خواتاتي، بغيت نوريكم برك عفسه. على بالي بزاف منكم يبغوا يشروها كحاجة originale، و des fois راه على بالكم الناس اللي ما تخافش ربي، des fois هذاك يعني ال cosmétique ولا يكلخ لك، يعطيك حاجة copie. راه على بالكم ال copie des fois، la plupart du temps ما تفرقيش بينها وبين l'original. شوفوا نعطيكم عفسه. شوفوا، كاين العفسة الاولى اللي هو هذا ال code-barres. هذا ال code-barres هذا تقدري به تعرفي est-ce que original ولا لا. تما من تلقاي هذا ال code-barres كاينه application اللي توري لك يعني le produit est-ce que original. العفسة الزوجة اللي تتاكدي منها باللي original، شوفي تلقي هادو les trois codes هادو. شوفي من تلقيهم عارفي باللي sûr et certain باللي original. شوفي لي هنايا في هذا الجنب، في الجنب تاعها. شوفوا هنايا code-barres. شوفوا لي هذه la façade تاعها من الرول، تلقي ال code-barres، وفي الجنب هنايا تلقي هادو les trois codes. شوفي لي، نظن انهم باينين. الا لقيتي هاد les trois codes عارفي باللي original 100%. باش شغل باش l'efficacité، باش تعرفي l'efficacité لازم تستخدمي l'original. انا bien sûr غادي نحلهم معاكم. يلا بسم الله. شوفوا لي خواتاتي، شوفوا لي بزاف. شوفوا déjà غير النظرة تاعه تغريك تغريك بزاف بزاف شباب. Bien sûr انا دروك غادي ندخل ندوش وموراها نديره نرطب البشرة تاعي به، parce que كون نقول لكم راني في 2 semaines ما عنديش. كمل لي la crème hydratante، كملت لي وما زدتش شريت. تخيلوا راني قاعدة بلا crème hydratante normal، مخليه وجهي هكاك ناشف. شوفوا لي شحال شباب، شوفوا لي روعه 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 روعه، ما شاء الله ما شاء الله. يعني ننصح كل وحده راهي تشوف، سواء صغيرة ولا كبيره، ما ديريش كيفي. والله العظيم غير البشرة normalement تكون من الاولويات. الوجه تاعنا ما تهملوش يعني وجهكم كيفي. المهم انا غادي ندير غير هذا، هذا غادي نخليه في الليل، غادي نخليه في الليل ان شاء الله نديره vitamine C هذا. شوفوا لي ما شاء الله. المهم انا دروك غادي ندوش ونعاود نكمل معكم الفيديو. يلا شوفوا لي خواتاتي، هنا انا في القناة تاعنا نجي في هذا الفيديو اللي قلت لكم خيروا l'ensemble، يعني قولوا لي l'ensemble اللي خيرته. Bien sûr كان هاد l'ensemble numéro 2، هذا ال gris. نشوف انا شكون اللي جابتها في les commentaires. ان شاء الله سعيدة الحظ اللي كتب لها ربي تربح معايا اليوم. وإلا ما ربحتيش اليوم كاين بزاف فرص، برك ما عليك غير تكملي الفيديو حتى la fin. ديروا هذيك j'aime خواتاتي، parce que يبان عندي المتتبعات الوفيات اللي يديروا هذيك j'aime راكم تبانوا عندي تما، ما كاش كيفاش تهربوا. ديروا لي هذيك j'aime خواتاتي. على بالكم هذيك j'aime من شوفوا ما نخلص عليها ما والو، هذيك j'aime هذيك برك تحفيز ليا باش نكثركم ان شاء الله من les vidéos اللي ان شاء الله تستفادوا منهم، واللي ان شاء الله نفرحكم فيهم ان شاء الله بهدايا بزاف بزاف شابين. المهم انا نطلع كاع les commentaires ومن بعد نبدا نخير بطريقة عشوائية، اللي كتب لها ربي وجابتها نيشان تربح معايا. يلا انا باش ما نطولش عليكم يعني نخير وحده ونعاود نرجع لكم. شوفوا خواتاتي، طحت في هادي. وسموها لميس سوسو. بصحتك، مبروك عليك لميس. نديرو capture، تواصلي معايا في الانستغرام باش تدي ال cadeau تاعك ان شاء الله. والعقوبة لكل وحده راهي تسمع فيا ومازال يعني ما كتب لهاش ربي تربح معايا، ان شاء الله تربحي في الفيديو الجاي، والفيديوهات كاع الجايين ان شاء الله معمرين بالخير ان شاء الله. نبغيكم، نموت عليكم، تهلاو في رواحكم، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، وربي ان شاء الله يجعل لي الخير ليا وليكم، وان شاء الله يفرح قلوبكم كما راكم يعني مسانديني وداعميني ومعمرين لي حياتي. تهلاو في رواحكم، نبغيكم، سلام.